أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے تمام دیکھنے والوں کو سلام، اور امید ہے آپ تمام بخیر و عافیت ہوں گے. آج ہم الف لام میم پہلا سپارہ سورہ البقرہ آیت 112 سے رکوع 13 20ویں کلاس لے کر ہم حاضر ہیں. پچھلی 19 کلاسز میں ہم نے سورۃ البقرہ پارہ الف لام میم کے بہت سارے رکوع اور آیات ہم نے تلاوت کی ہیں اور آپ کے سامنے رکھا بھی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پوری امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا. اپنی کلاس کا ہم آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. وقالت اليهود، اس میں دو تین چیزیں ہیں. پہلا ہے قاف پہ قلقلہ کرنا ہے اور الف مدہ ہے، اور ہا واو پیش ہو، یہاں پر ہا نہیں پڑھیں گے، ہا پڑھیں گے. ہم کسی حرف کو کسی حرف سے بدلنے کی کوشش نہیں کریں گے، اور اگر ہم نے بدلنے کی کوشش کی تو یہاں ہم لحن جلی کر بیٹھیں گے. وقالت الیہود لیست النصارى، یہاں پر را موٹی پڑھی جائے گی، صاد بھی موٹی پڑھی جائے گی. صاد کی موٹے ہونے کی وجہ سے را بھی موٹی پڑھی جائے گی. لیست النصارى علی شیء، یہاں پر لاسٹ میں حمزہ کی آواز نکالنی ہے. وقالت النصارى، یہاں پر بھی صاد موٹی پڑھی جائے گی، را موٹی پڑھی جائے گی. لیست الیہود علی شیء وهم یتلون الکتاب. تو علی شیء کو ہم نے ایک ساتھ پڑھنا ہے کیونکہ یہاں پر وقف نہیں ہے. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، کیسے پڑھیں گے؟ كذلك، ذال نرمی سے پڑھیں گے. قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، ایک بار پھر سے سماعت فرمائیں. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. آپ کیسے پڑھیں گے؟ ومن اظلم ممن منع، یہاں پر یہ جو نون ہے یہ سائلنٹ ہو جائے گا. ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ ان یذکر، پھر سے ومن اظلم ممن منع. آپ دیکھ رہے ہیں میری آواز کیسے نکل رہی ہے؟ ممن منع، نون کی آواز نہیں ہے اس میں. مساجد اللہ، اللہ کا نام موٹا. ان یذکر، یہاں غنہ یعنی کہ نون ساکن کے بعد یا ہے تو ادغام ان یذکر ذال نرمی سے. فیہ اسمہ، فیہ اسمہ وسعى في خرابها. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. कैसे؟ أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا. क्या पढ़ेंगे हम इसे? لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فأينما تولوا فثم فأينما تولوا فثم وجه الله. فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع علیم. یہاں پر عین کی آواز نکالیں گے. ان اللہ واسع علیم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له بل له ما في السماوات بل له ما في السماوات والأرض بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. كل له قانتون. بديع السماوات بديع السماوات بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون. وقال الذين لام لام زبر لام زبر لا اس طرح. وقال الذين لا يعلمون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله لولا يكلمنا الله لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم تشابهت قلوبهم تشابهت قلوبهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا آپ دیکھ رہے ہیں کتنا کھینچا. إنا أرسلناك
بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم ترضى ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى قل إن هدى الله هو الهدى یہاں ہا اور ہا چار ہا قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون ایک مرتبہ پورا سماعت فرما لیں یہ رکو بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيه اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم
جاءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون آمنت بالله صدق الله العظيم.